السلام عليكم. أنا معين ورايش. اليوم أنا موجود هذا جهاز جيو فانل. اليوم احنا نشوف كيف نسوي ريسكشن. الحين بعد بريزم هنا موجود، واحد بريزم موجود هنا. الحين واحد بريزم هو موجود. أنا الحين ركب هذا جهاز ما بان. أنا الحين شوف هو أحداثيات موجود، هذا أحداثيات موجود. الحين كيف طريقة هذا ريسكشن، كيف ربط هذا الجهاز، اتنا نقاط موجود. هذا مفهوم ريسكشن. اوكي، هذا ريسكشن طريقة، هذا جهاز انترو، هذا ريسكشن هو كلام ايش هو كلام هذا ريسكشن اسم وين هذا جهاز موجود. هذا لازم انت ركب هذا برنامج كلام لازم ركب. هذا الحين انت لازم ركب. ها بس اسم ركب. انا اسم رقم هذا 5. اوكي، بعدين هذا التخت موجود. هذا ارتفاع حق انسترومنت هايت، ارتفاع حق جهاز، هذا ارتفاع حق بريزم. انا ادقت لا هذا بريس انتر ار ريد. هذا ما في هذا الحين بريس انتر ار ريد. هذا هو كلام ركب. هذا بريزم انت ركب. هذا ايش هذا موجود. هذا نقطة حق بريزم، هذا حق بريزم. هذا هنا موجود، هذا بريزم موجود. انت شوف هذا بريزم، هو بريزم موجود. اوكي، هذا بريزم موجود. هو كلام ركب اول نقطة. انا الحين دخل هذا اول نقطة اسم. اوكي، هذا اول نقطة اسم 2. انا ركب هذا هو تخت احداثيات يجي. انا الحين ادقت هذا. انا اشوف هذا بريزم بعد هذا ادقت ريد. هذا تخت موجود، هذا ريد. انا ادقت ريد. اذا هذا رسالة يجي انت ادقت يس. اذا ما يجي خلي بالي. الحين هذا النتيجة يجي، نتيجة حق اول نقطة. اوكي، انت ادقت اوكي. الحين هو كلام هذا ثاني نقطة، هذا بريزم نقطة، هذا بريزم موجود. الحين ركب هذا نقطة. اوكي، الحين انا ركب هذا نقطة اسم، هو اسم هذا 4. انا ادقت 4. هذا تخت احداثيات يجي. هذا انا اشوف احداثيات كويس. انا ادقت هذا الريد. الحين انا يسوي الحين نغير هذا. شوف هو نقطة وين موجود. هذا نقطة أنا ادقت الحين ريد. الحين هذا ثاني نقطة. ها أنا ادقت هذا ريد. هذا النتيجة يجي حق هو كم هذا مسافة كل شيء يجي. ها أنت ادقت بس اوكي، ادقت اوكي. الحين شوف هذا فوق موجود. هذا كالكوليت، هذا كالكوليت يجي. اوكي، أنت ادقت الحين كالكوليت. هذا كالكوليت يجي هو أعطيك نتيجة. اوكي، هذا نتيجة يجي، نتيجة يجي. نتيجة ايش يجي. هذا وين هذا جهاز موجود هو احداثيات يجي هذا. اوكي، هذا جهاز احداثيات يجي هنا موجود. اوكي، هنا هذا نتيجة موجود. هذا
هنا موجود هذا ST deviation. شوف هذا easting ما في فرق موجود. نورثينج هذا 2 هنا برضو ما في فرق موجود 2 نانو ملي ما في فرق موجود. هذا زد هذا ممكن هذا 5 ملي فرق هذا يجي لكن هذا ما في مشكل. اوكي هذا الحين هو اعطيك نتيجة. إذا نتيجة 100 أنت يتقد اوكي. اوكي هذا يجي ارتفاع هذا يجي جهاز احداثيات. هذا كله جهاز احداثيات. هنا هو كلام أنت إيش ركب اسم هنا لازم ركب اسم جد ما وين هذا جهاز موجود هو اسم. اوكي أنا يتقد هذا 9 هذا وين جهاز موجود هذا جهاز موجود هذا توتال ستيشن وين موجود هذا احداثيات حق هو هذا تخت أنا ركب هذا اسم هو هذا فرق موجود. شوف هذا كم فرق يجي انجل RMS distance RMS كله 2 نانو ملي elevation هذا 5 ملي هذا elevation 3 نانو هذا 2 نانو ما في فرق موجود 1 ملي ما في فرق يجي. اوكي انت يتقد بس اوكي. الحين هو كلام نقطة حفظ. الحين ريسكشن خلاص. هذا ريسكشن كويس ولا ما في كويس انت مرة ثانية. شوف هذا رو في الستور بوينت ستور بوينت هذا اي شيء يجي انت ما في دخل اي شيء بس انت يتقد بس اوكي. الحين انت يتقد ار يتقد ار ريد. الحين هو شوف هذا احداثيات حق هذا احداثيات كويس ولا ما في كويس. هذا شوف هذا اسم 10 لين 110 202 هذا كده يجي. اوكي هذا احداثيات كويس ولا ما في كويس. انت قبل دخل هذا احداثيات حق هو اسم هذا 4. اوكي انا اشوف الحين كويس ولا ما في كويس. انا يتقد بس اوكي. انا الحين سوي هذا كروس. انا الحين رو هذا فايل هذا بوينت نقاط موجود. اوكي هذا نقطة 10 هو احداثيات موجود هذا كل شيء. ها خلاص هذا طريقة كيف هذا سوي ريسكشن.